يا صديقي، هل أعددت التمارين؟ لا، ستضربك الأستاذة. نشرتني ابتسامة. هل تفرجت في العزاوي فاميلي؟ تسير انت وداك العزاوي يا ولد. الا سولتك على الاب الروحي ديال البراش حاليا اللي هو العزاوي فاميلي. دابا انا كنسجل هذا الفيديو هذا وخايف ما خويا الصغير يجي يضربني بشي مقدر الراس ولا يمشي يبكي على الوالدة وتجي عندي بهاد الاداة القاسحه جدا. اودي هادي راه قاسحه جدا جدا. المهم هاد السيد هذا اللي سميتو العزاوي هو كيدير واحد ال content في يوتيوب اللي هو الفلوغات ولا روتيني اليومي. لا لا، ماشي داكشي اللي في بالكم. دابا المشكلة فين كاينه؟ لما كنتيش كتفرج في العزاوي غتقول هادشي ديال الدراري كبار وصغار، ولكن لا، الطريقة باش كيهضروا ما يمكنش نوصفها لكم والله. شوف ليا مع راسك. OK، السلام عليكم زازلوس. اوفردوز. ومرحبا بكم في قناة العزاوي. فاميلي. فيديو جديد. ومقالي جديده. هيا، كما سمعتوا، اليوم ولمده 24 ساعة غنديروا مقالب سيمو. دابا بالله عليكم، هذا يقدر يتفرج فيه شي واحد كبير ولا باك مثلا؟ ما عرفنا كنتفرجوا في يوتيوب ولا دور. المهم درت بعض الابحاث ديالي في القناة ديالهم بطبيعة الحال، وتلاقيت بلي اكثرية المقالب ديالهم fake، وانا نقول ديك ارا نسجل الحلقة الثانية من طلعه ملكيه. ومرحبا بكم في الحلقة الثانيه، مرحبا بكم الجنة ينطروا. غنتلاحوا من هنايا حتى la piscine. زعما والله ما كتبان ناضي زعما، ولا انت هو امير السلطان ديال العرايش، ولا هو واحد الشخصية اللي كبيرة في المجتمع. راك غير بنادم عادي، ما فيها باس الا جيتي تزاحم مع هاد 4000 abonnés وتولي حتى انت من جيش المبوقي. ما عليك غير دير ديك abonné وصافي. عرفت شنو هي تولي من جيش المبوقي؟ صافي صافي، سمحوا لي. ايوا دير ديك abonné وديك ال like، ضروري ضروري. والله ما كنت باغي ندير هذا الفيديو هذا، حيت هذا ال concept هذا اللي كندير كنجيب الناس اللي دايرين الضحك في راسهم وكنطلعوها عليهم. بل العزاوي هو ما تيديرش شي حاجة اللي مخله بالحياة بحال هكا زعما. ولكن نعاود عليكم كي الخراف، كنت جالس مع اليامه بيا طلعت ليا السوشيال ميديا في راسي، قلت راه نتفرج مع خويا الصغير في التلفازه ولا يبان، لقيتو طلق هذا العزاوي هذا. كنت جالس بحال هكا وانا نتكرينجا وانا نقول ديك يا عباد وصافي. من بعدها درت بعض الابحاث ديالي وانا نشوف كما قلت لكم في الاول بالمقالب ديالو فيه. المهم في هذا الفيديو هذا غادي نقسموه لجوج اقسام. القسم الاول غادي يدخل مع الثمانية، لا صافي والله ما نعاود، سمحوا لي. القسم الاول غادي نشوفوا شي فيديو ديالو، والقسم الثاني غادي نشوفوا دوك الناس اللي دايرين بهذا السيد هذا مسكين concept. دابا بالله عليكم هذا السيد هذا ديروا concept، واش ما كتمرقوش؟ مسكين شوف كي داير، what the fuck اصاحبي. المهم دابا غادي نستخدم الحلم اللي كانت تحنصر في شي فرا. با جدي وريني ما ندي، واش هادي ولا هادي، وحق ربي تا هادي. قال لك اسيدي اخيرا طردنا السيمو من القصر وقرعنا ليه الشعر ورمينا الايباد في المسبح وبكيناه. عرفتي شنو اسماعيل؟ شنو؟ شفتك دابا كتحسن بهاد الماكينة. المهم خلاصه عامة يا اخواني واخواتي، العزاوي جا عند هاد السيد هذا وقال ليه ارى لي ال tondeuse باش نقرعو السيمو. هو يقول لي داك السيد صافي مشى. ومن بعد مشى عند الامراة تاعتو الحنينه والجميلة جدا، قال لها بغيت نقرع السيمو، وهي تقول ليه ويلاه معايا، راه قال لي اسماعيل بي راه ناعس. ناعس. يا ربي يكون باقي ناعس. حسنوا ليه. يلا يلا. يا خاي السيمو تا واحد صاحبي ما حن فيك. المهم مشاو عنده وقرعوا ليه مسكين قافية. راه نعاس ثقيل اخوتي، عرفتوا راه غير تغدينا ما مغطيش. هو ينعس. دابا شنو غديري؟ شوف غادي ندوز عليه. واش عندك مع تخدميها مع دوزي، كدير الصوت وغيفيق ولا شي حاجة. يلا واحد جوج ثلاثة خدمي. ناري ناري ناري، شنو درتي؟ ناري شنو درتي؟ فرحات مسكينه باش تعرف عائلة بسيطة، الا خدات مسكينه ديبلوم ديال الحلاقة. المهم مسكين داك السيمو تعصب، ما عرفنا هادي تعصيبه ولا ما نعرف. واش دارت لك السيمو؟ ناري تعصب. ناري ناري ناري، اش دارت لك؟ لا صاحبي شو عليكم. اش درت جبدت هذيك الماكينة؟ ماشي ماكينتي هذيك، هي. بلاتي بلاتي، هاد الماكينة ديال من؟ ديال اسماعيل. هاد الماكينة ديال اسماعيل. شات شات صاحبي. وكدينا لك هاد الذكريات. لا صاحبي لا. دور دور دور، شوف ديك الشيء. وعندك الزهر ضربات لك غير لتحت. راه نكمل ليه، راه نكمل ليه. شحال تكمل ابتسام، راه غيضربوك ولا ولا ريحو. خليني نكمل. تكمل لك اسرع عليك. راسك مهرس. دور دور دور، هز الشيء دور. ناري شداتو البكيه. خاصك تشوف راسك في المراية، اجي تشوف هادشي. زيد قرب السيمو. اي. مالك؟ صاحبي اش درتو دابا؟ شنو كي كتبان في المراية؟ علاش ما حسنات ليه الفوق مثلا؟ المهم لحد الان ما قلت والو. ندوزو للمقلب الثاني. المقلب الثاني يا ساده، الزوكو والكاطو داروا ليه في كرواسون what the fuck، وعطاوه ليه باش يدوزو تحدي مع يونس، هذا الولد الاصغر. نعطيوك هادي اللي فيها غير الشكلاط. اييه، وهو غنعطيوه هادي اللي فيها كونكا. بعد مرور 20 عام. اطار روتيننا ديال يوم كامل في القصر، غندير واحد التحدي ما بين يونس وضد شكون. صافي داز داكشي ديال التقريعه، قرعوا لك زعما وفرحان، صافي عادي نسيتي العجب. انا كون جا قرع لي والله ما نبقى معاه في ديك الدار. اول حاجة بعدا راه غادي نسرف قمة. والتحدي هو غنشوفوا شكون فيكم الاول اللي غيسالي هاد القريشله ديالو اللي عامرة بالشكلاط. شوف راه اللي سالاها الاول غنعطيه 500 درهم. جوج ثلاثة، يلا يلا يلا، سير سير شوف شكون غيسالي، سير شوف شكون غيسالي. ناري ناري، والله حتى حشومه عليكم كاع، حشومه حشومه. لا لا لا. المهم في المقلب الثاني مشى عند هذا وقال لي اش كدير بديك الطابليت، هو جاوبو قال لي مشى السيمو كيلعب في البيار وزيدها لي، ومن بعد قال لي راه غادي نلوحو الطابليت في المسبح، هو يقول لي لا وفرح. من بعدها قال لي ما غاديش نلوحو الطابليت، غادي نلوحو غير البوشيطه. المهم طلع السيمو للسطح وقال لي غادي ندير معاك واحد التحدي، والسيمو فرحان بحال ما قر عليه، بحال ما كان معجون الاسنان. المهم شوية هو يقول لي شوف ليه، وقال هادشي غدير بها مكة. الطابلت غادي نلوحها في المسبح. شوف فيه مزيان، شوف شوف فيه، يلوحها ولا ما يلوحهاش؟ لا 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 يلوحها ولا ما يلوحهاش؟ لا لا لا، بريم بريم بريم. واحد جوج ثلاثة، لوح لوح ليه الطابليت، لوح ليه الطابليت. مالك؟ لا صاحبي علاش لعبتيها؟ ناري ناري، شو الطابليت ديالك في الماء؟ باش كنتفرج والطابليت وسط الماء. وانا فيها باش كنتفرج. مالك دابا معصب وكتخوت؟ انا بعدا اول حاجة غادي ندير هي غادي نجري عنده، ولا بقى في بلاصة واقيلا stress. ممكن. لا ما غنشريهاش ليك. هو كيجري اخوتي لعند الطابليت ديالو مسكين، شو ما كان كيشطح فرحان. المشكلة اخوتي هو انه غيمشي كيجري وغيتلاح ليها، وفي الاخر ما غيلقاش كاع الطابليت، غيلقى اخوتي غير البوشيطه. شوف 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 شوف، ها هو السيمو كيجري اخوتي. هاي هاي حيد التيشيرت وتلاح. واش الطابليت فين كاينه؟ هو فين تلاح؟ هو غادي ليا مسكين. ناري هو جبدها والسيمو وهذيك. انا نازل عنده اخوتي وترى ما يمكنش، وتعصب دابا اكثر، كون غير لقاها الطابليت. بوسيطه اخوتي. اجي طلعنا اجي طلعنا. طلعوا طلعوا مسكين، طلعوا طلعوا مسكين، طلعوا. باغي يلوحوا باغي يلوحك، باغي يلوحني حتى انا باغي نلوحو. اليوم ما قالي ب 24 ساعة في السيمو. اوه بوسيطه راه خسرات. دابا تشاف لحوا لحوا طابليت، لحوا راه طابليت لحوا. للاسف خسرات طابليت. تفو علاش خسرات؟ بقى فيا مسكين. غنمشي نجري ليه واحد اخر، خاصك دير ليه يوم ملكي. يا ناري الخوت، كنا باغيين نضحكوا مع السيمو وصدقات وقعات الكارثة بصح. والطابليت راكم شفتوا ما كدفعوا، هو هازها داكشي علاش دخل ليها الماء. ومالها دابا؟ مبغاش تشعل صاحبي. ناري على plan، والله حتى بقى فيا السيمو كتونسو اخوتي، كيلعب بيها كيتفرج. المهم في الاخر جراو عليه، لا ماشي جراو عليه بل داروا ليه مقلب ديال جراو عليه. فهموها انتم تسطاو. هزوا هاد الباليزه خفيفة وخاويه، داروا فيها شوية ديال الحوايج وطلعوا هاد جوج لفوق. هو مسكين حمار ما عاقش بلي كيديروا ليه مقلب. ممكن والضفاك اش هادشي. المهم الا جينا شوية الصراحة راه الفيديو ديال العزاوي كيديروا بعض من المشاكل. تخيل معايا واحد خدام 80 درهم النهار ويولد ولدو يتفرج في العزاوي ويبغي حتى هو هاد الحياة هادي وبا خدام 80 درهم، فاهمني؟ المهم هادشي اللي كيدير العزاوي راه غير concept كيدار وصافي. يعني العزاوي الفيديوهات يعني ماشي هو العزاوي الحقيقة، العزاوي الفيديوهات كتشوفوا كيديروا بحال هكا جديد ومقالي جديدة. هيا كيما سمعتوا. والعزاوي الحقيقة راه ممكن كاع يضربوا ولدو حيتاش كيدير البساله. what the fuck اش هادشي كنقول اصاحبي، سمحوا لي اخر مرة. دابا كنتخيل غير دوك البراج اللي كيتفرجوا فيه كيفاش كيشوفوني دابا بحال هكا، شوف شوف بحال هكا. المهم اخواني اخواتي هادشي اللي عندنا في هذا الفيديو هذا. نجر معكم واحد ال like، طابونا في la chaîne باش لكم الجديد، وما تنساوش تقولوا لي في commentaire اللي تبغيو نطلعوا عليه في الحلقة الجاية. وبلا ما نطول عليكم تهلاو.